واخيرا البنات، اخيرا لحقتني la gamme تاع السليمانيه، فتول السليمانيه اللي كنتو كل مرة تسقسوني تقولوا لي l'oriental واش هو الخيط اللي تخدمي به، واش هو الخيط اللي تستعمليه، واش هو الخيط اللي تنصحينا به تاع الفتول. وانا كنت à chaque fois نقول لكم انا نخدم بخيط السليمانيه. كما تعرفوا انا عايشه في الغربه، يعني la commande تاعي نجوزها في الجزائر وتجيني. هذه المرة شوية خاصة لأنه الفتول تاع السليمانية راهي عندي كامل la gamme. شوفوا هذوما هنا باش وريت لكم تشوفوا العلامة نتاعهم، وهنا من كل paquet جبت لكم خيط. شوفوا الألوان اللي راهي عندي. هذا خيط حريري 100%، وشوفوا لي la brillance تاعو. والحاجة اللي مليح فيه انه ما يديرش الشعرة، وانه كي تخدمي به ما يتفتحش، يبقى ديما مغلوق. وجاية الخيط تاعو يعني ما راه خشين ما راه رقيق، تقدري تستعملي الفتله نتاعك على اثنين ولا على ثلاثة، هي من الأحسن أنك تستعمليها على اثنين. شوفوا لي ذاك الجمال وشوفوا لي ذاك الزين. راني فرحانة بزاف وحبيت نتقاسم الفرحة نتاعي معاكم ونوري لكم واش جاني. هذه هي، ونضرب لكم موعد عن قريب في اللايفات ان شاء الله راح تشوفوني، ونقول لكم باللي عن قريب راح تبدا الدورة تاع الفتول، دوره احترافية على التليجرام. اهلا وسهلا بالجميع وشكرا.